صباح الخير طلاب، الله يسعدكم. أنا دكتور هانجوين وياكم بأول محاضرة في الفصل إن شاء الله. الأسبوع الماضي دكتور عمر أعطاكم محاضرة introduction. لكم هاي المادة راح تكون بإشرافي أني هذا الفصل إن شاء الله مع دكتور عمر أكيد ودكتور عائشة. مادة سهلة، مادة لطيفة. إن شاء الله نتونس هالفصل، وحتى لو social distancing وكذا إن شاء الله تكون لطيفة خفيفة. احتمال كلش كبير تجون للكلية ونسوي مثل كويز رول بلاي وكويزات كتابية، بس هذا إلى حينها إن شاء الله يعني نقرره. اليوم محاضرة مالتنا عن الكف. كتعريف، الكف هو ريفلكس أكشن، يعني أنت تكح على مود تطلع لك فشي أو صار عندك مثل irritation معين وتحاول تتخلص منه. أوكي، فهو remove secretions أو صار مثلا دخل شيء للأيروي وتحاول تتخلص منه. The majority of coughs presenting in the pharmacy will be caused by viral upper respiratory tract infections. يعني أغلب الأحيان viral infection راح يكون السبب الرئيسي بأي كف يحصل أو يتسبب بمشاكل البيشنت. وهذا كل إحنا نعرف إنه الفيرال infection أغلب الأحيان self limiting، يعني إحنا self limiting viral infections نعطيها مجالها هي لوحدها تروح، ما يحتاج intervention قوي من الفارماسيست أو الميديكال professional، فيكفي بس شغلات non pharmacological. وإذا استمرت الشغلة وصارت سيئة وأسوأ يسوي referral، بس راح نشوف شو. بس most of the time viral infection self limiting، فإحنا بس عناية بسيطة أو no intervention ويروح لوحده. types of cough عندنا أكثر من type. عندنا productive non-productive وchesty non-productive، يعني عندنا بيبلغم أو secretions ما بيبلغم secretions، وعندنا بتحس أكو secretions بس مدى تطلع، يعني دي قحقح عادية بس صدرها تحسها خرخاشة، يعني تحس أكو secretions جوا صدرها ما تطلع. فالproductive cough أكو secretions from the lower respiratory tract دا تطلع للخارج يكح على البيشنت. non-productive dry cough ماكو أي قحة، بس ماكو أي sputum العفو، بس أكو قحة. تمام. no physiological purpose، يعني قحة دائما purpose مالتها أو الهدف مالتها إنه تطلع شيء محبوس جوا الصدر. بس هنا non-productive dry cough ماكو شيء وبس دا يقح البيشنت، فماكو سبب فعليا خلينا نقول رسمي لوجود القحة. chesty non-productive معناها يحس أكو شيء موجود patient. I feel it on their chest، يعني أكو شيء على صدر البيشنت دا يحس يريد يطلع بس ما دا يطلع، فيطلع dry cough بس هو فعليا باطنيا productive cough. فهذا معناه إحنا راح نعامله كproductive cough حتى لو ما كان أكو بلغم دا يطلع. أوكي. nature of the cough، طبيعة الكف تيجي dry مثل ما قلنا بس أو non-productive بس تطلع هواء. wet معناها أكو sputum أكو بلغم، وعلى حسب البلغم إحنا نحدد إذا أكو مشكلة كبيرة أو مشكلة بسيطة. يا يكون non-colored يا يكون colored. non-colored معناها lack of infection، ماكو infection موجود، فإحنا بس نعتمد على OTC medication، يعني نقول له يابا أخذ لك cough suppressant، أخذ لك لا عفوا مو cough suppressant، أخذ لك حب مصقول كذا مثل سترسل أو شيء ويروح. non-colored sputum أو colored sputum العفو يصير green, yellow, rusty, sometimes contain blood اللي نسميها hemoptysis. This kind of sputum may indicate chest infection. ما يصير أكو بيها لون يصير تخوف، فهي معناها أكو chest infection. differential diagnosis معناها إنه البيشنت يجي عنده مشكلة
واحنا ما نعرف شنو المشكله، فنشوف نصنف السيمبتومز وعلى اساسه اكو possible indication، وعلى possible indication اكو intervention. يعني يجي symptoms patient عنده symptoms معينه، دكتور يشوفها يقول هذا شكله عنده هذا السبب الكف مالته هذا هو، ويدز على intervention أو يسوي له intervention، ينطي دواء، يسوي له فحوصات بعد إلى آخره إلى آخره. فإحنا كفارماسيست intervention مالتنا يعني نعطي OTC medication over the counter medication أو ندز referral للدكتور. مثلا هنا عندنا patient دخل علينا عنده fever night sweats يعني يعرق بالليل وهو نايم، weight loss خسارة بالوزن، هيموبتيسيس اللي قلنا هي blood بالكف، فاحتمال possible indication مالته هي tuberculosis داء السل. فش نسوي؟ intervention مالتنا انه هو referral، نقول له يابا روح الدكتور فلاني وشوف خلي ينطيك حل، لانه مشكلتك شوي بين ما تنحل يم الصيدلاني ويراد لها دكتور. recurrent night time cough يعني متكرر بس بالليل يقح، especially in children with or without wheezing يعني صوت الصفير اللي يطلع من يتنفس تنفس عادي يجي، يعني اكو بيه مشكلة بالنفس تحسه مخنوق، فهذا اغلب الاحيان يكون ازمة. الازمة او الربو يكون اسوأ بالليل. ف recurrent night time cough هاي نشوفها بالازمة، وهاي هم لازم referral للانفستيجيشن اكثر، يعني يشوف الدكتور يسوي له فحوصات اكثر للتنفس ويشوف دقة المشكلة شنو، ما تنحل بالصيدلية. cough with frothy sputum يعني قحة ويا sputum البلغم أو اللعاب خلينا نقول جاي مثل وغف. breathlessness يعني دي مخنوق ما دا يقدر يتنفس زين، especially in bed during the night خصوصا بالليل من ينام يتمدد على ظهره يصير أكو ضيق نفس شديد. فهذا شنو indication most of the time heart failure. هسه مو أي أحد تشوفه عنده frothy sputum أو يكون تخوفوه ويقول يمكن عندك heart failure، مو بالضرورة، يعني هواي أسباب مثل ما قلنا، ولكن to be safe عم نراقب البيشنت ولا إحنا نتحمل مسؤولية diagnosis غلط، وهاي فشي كلش كبير. نوديه نسوي له referral للinvestigation، يعني نوديه الدكتور بالضبط يعرف حالته شنو. نكمل على differential diagnosis. عندنا post nasal drip common cause of coughing. أكو شيء اسمه post nasal drip. معناه شنو؟ post nasal يعني خلف الأنف، خلف الساينس الجيوب، اللي هو مو ميوكس وإنما السائل الشفاف هذا اللي من واحد ينشل يظل ينزل مو لقدام، ينزل لي ورا بالجيوب الأنفية ورا على الجوف الحلق، ينزل على البلاعيم. من ينزل هذا السائل على البلاعيم يسوي irritation، وهذا irritation يخلي الواحد يقح. حتى مرات إذا صار فترة كلش طويلة ويا الشخص ممكن يسبب هذا تغيير في الصوت مال patient نفسه. أوكي، فهذا حيكون سبب الساينسايتس، هو الجيوب هي اللي تغير مجرى السائل اللي هو فعلا المخاط وينزله ورا البلعوم ويسبب هذا بكف later on. فهذا post nasal drip يسبب كف. المشكلة الأكبر هي sinusitis، لازم نسوي له referral للpatient. أوكي صوت chest pain shortness of breath SOB اختصار، wheezing مثل ما قلنا هذا صوت النفس، and whooping. What the hell؟ أوكي ما أعرف الصوت ما شنو، بس أتمنى ما يكون متأثر الفيديو. أوكي، whooping معناها صوت جهوري طالع عبالك البلاعيم راح تتفلش. أكو فيديوز على اليوتيوب تقدرون تشوفوها whooping cough. فهذا كله خصوصا الwhooping
احتمال كل شيء يكون whooping cough أو بالعربي نسميه السعال الديكي. تمام. فهذا لازم يوديه referral للبيشنت. اليوم الدكتور مسوي investigation للموضوع، لأنه نهائيا ما يتعالج بالصيدلية، واحتمال كل شيء بيكون أصلا التهاب بكتيري. أوكي. هذا يقول symptoms usually occurs in infants. The cough is harsh، يعني خشن يجي تحسه يعني ديش خط البلاعيم خلينا نقول. barking يعني عالي كلش. paroxysmal occurring in bouts، يعني فجأة يجي دفعة قحات ويروح، دفعة قحات ويروح. And the child often has difficulties in breathing and stridor noisy inspiration، يعني هم نفس الويزنج، تنفس صوته مزعج غريب مو عادي. Usually develops a day or so after the onset of cold-like symptoms، يعني بلش منشول شوية بعدين تبدي القحة، فهاي يسموها كروب أو كرو، يعني هي فرنسية الكلمة. أوكي. فهذا نوع من الانفكشن سميناه صار بالبيشنت لازم referral يروح الدكتور. coughing during the recumbent with heartburn، يعني هو يكون قاعد وفجأة يبدي يقح. هذا على الأغلب صار عنده جالي gastroesophageal reflux disease GERD. وهذا لا intervention مالته إن إحنا كلش بسيط بالصيدلية ننطيه أنتي أسيد. أوكي. نكمل على الديفرنشال diagnosis. أقول smoking، البيشنت لازم يروح البرايمري هيلث كير بروفايدر، يعني الدكتور مالته أو أصلا يبطل سموكينج، لأنه السموكينج تأثيره كلش سيء. والبيشنت ممكن ياخذ ننطيه الدكتور شوف كوف سبريسنت اكسبكتورنت شوف شنو عم يخلصه من البلغم الموجود. واغلب الاحيان يكون البلغم لونه اصفر والدهم، يعني وكلش يكونون برون اصلا يصير عندهم انفكشنز. يعني السموكر احتمال يصير عنده لونج انفكشن او بكتيريال انفكشن اكثر من غيره من الناس، فهاي لازم يدير باله عليه. differential diagnosis همين اخر medication. اكو medications ممكن يسببون الكف. ف شنو انه شو يصير مثلا هو patient حاول اكثر من علاج بس ماكو اي فائده، فهذا لازم نسوي له ريفيرال، يعني هو حاول فما فاد يلا روح للدكتور. شنو الصوت. effective product for similar previous cough. The pharmacist should consider the patient's satisfaction or dissatisfaction with specific products, i.e. patient's preferability. هاي شغلة كلش عامة دائما نسويها. يعني البيشنت مثلا يختار البراند A بدل البراند B، ما يريد الصيني يريد الستريبسلز الأصلي، فأنت تنطيه الستريبسلز الأصلي. شاف الستريبسلز الأصلي غالي يريد نوع لاخ، شاف ذاك الصيني ممتاز تنطيه الصيني. فأنت بالضبط شنو البيشنت يحب. ناس تحب سامرة، ناس تحب ألماني، ناس تحب شنو. بس أنت لازم تعرف إنه الدولة اللي عندها سيطرة نوعية تعرف كل الأدوية نفس الإفكاسي نفس السيفتي، فتقدر تنزلها للسوق. عدا عن ذلك لا ممنوع، لازم يكون كله سواسية. وإذا كله سواسية البيشنت يختار كيفه. نكمل على medications. أكو drugs they induce cough، يعني أكو drugs هي تسوي cough. إحنا عندنا درسنا ال ACE inhibitors تقريبا 10% من patients especially women أول ما يبلشون ال ACE inhibitor يصير عندهم cough. فإذا استمر الكف أسبوع أسبوعين يرجعون للدكتور عم يحولهم على الأربس angiotensin receptor antagonists. أوكي. anti-arrhythmic agents مثل الأميودارون could cause cough as a side effect. من يصير هيك ويا الأميودارون طبعا هو anti-arrhythmic يعني للأريثميا، فالكف أصلا ما تتوالم كل شوية الأريثميا، يعني لازم نساعد البيشنت يتخلص من الكف مالته. فش نسوي؟ ندزه للبيشنت للهيلث كير بروفايدر مالته الكارديولوجيست اللي وصف الأميودارون على مود يروح يقول له يا دكتور عندي كف وده يزعجني وده يتعبني ويضوجني، رجاء ساعدني. أوكي. فهاي الأميودارون. شو كان نسوي ريفرال؟ الكف أكثر من أسبوعين صار له لون اللعاب إلى لون chest pain أكو ألم shortness of breath wheezing whooping cough recurrent nocturnal cough، يعني بالليل كل ما بالليل ينام يظل يكح.
suspected adverse drug reaction زي ما قلنا الإيش والأميدرون. failed medication يعني هو أخذ أكثر من مرة دواء على مود الكف مالته ما عنده أي شيء، أخذ أكثر من مرة دواء للكف مالته وما صار حل. كف مانجمنت هسه نجي على المانجمنت شنو نسوي عمود نساعد البيشنت. عندنا non pharmaceutical measures. demulcents هي نفسها الستريبسلز. okay they slowly dissolving hard candies العفو or other lozenges in the mouth which may contain ingredients such as honey, lemon or glycerol. هذول شنو فائدتهم أو شنو الفعل مالتهم؟ إنه they coat الفرنجي الميوكوزا يعني يغطون inside of the pharyngeal area. يساعد البيشنت يقلل الالتهاب الموجود ويخفف الإحمرار المتسبب به الكف. يعني الكف مو فشي كلش لطيف، مو أنا والله عادي واحد يقح، لا الكف يتسبب بشخوط صغيرة بالفرنجيال سبيس أو الفارنجيز، فهاي الشخوط شوي شوي تصير inflamed وحمراء وتجمع يعني سوائل وكذا، فتصير مثل ما قلت تصير inflamed، فهذا راح يغطيها شوي يساعدها إنه تخفف الالتهاب الموجود وشوي شوي تتحسن الكف يتحسن. simple interventions عندنا ممكن نسويها على مود patient اللي عنده أو children أكثر شيء اللي عندهم كف وفعليا حتى cold يعني، لأنه ترهم. أول شيء نعطيهم fluids، دائما fluids، لأنه أكثر الأشياء اللي ممكن تسبب مشاكل هي dehydration ممكن يودي البيشنت سواء كان صغير أو كبير للمستشفى. لازم نعطي fluids، شوربات، مي، سوائل، شايات، هاي سوالف، شاي طبعا مال green tea، هاي مو شغلات diuretic يعني. treating fever and pain with paracetamol or ibuprofen ذولا أهم شيء. أول ما يصير عنده واحد فيفر لازم ياخذ حبايتين باراسيتامول طبق 4 مرات باليوم كل 6 ساعات. The use of saline drops to loosen dried nasal secretions or help stuffy nose in young children and babies. أكو محاليل ملحية تصير تيجي ويا مثل apparatus أو يعني في شيء عصا يعني متعصرة أو شيء ما أعرف شلون أقول، يعني هو فعليا بينوز، يعني هذا بينوز ويطلع منه المي وتميل الطفل راس الطفل وتنطيه سائل مالح هذا بأنف بحفرة أنفية ويطلع من الفتحة الأنفية الثانية، فتحة الأنفية يطلع من الفتحة الأنفية الثانية، فهذا يفتح له النيزل السكريشنز اللي واقفة يابسة هنا، المخاط اليابس، وشوي يسهل على التنفس ويخفف لها من الالتهاب مثل ما قلنا. فهاي محلول ملحي ويا مثل فشي مطاط يسموه أباراتس أو جهاز صغير يعني فعليا هو ما ببطارية أو شيء، بس هو جهاز يجي تعصره وتطلع المي تدخله فتحة أنفية وتطلع المي من الثانية، وهم نفس الشيء يسوي، وهذا يفتح المجرى الأنفي للطفل. راح أنزل لكم إياه صورة في بالPDF. Simple cough mixtures containing demulcent, for example glycerine syrup, can have a soothing effect by coating the throat and relieving the irritation which causes the cough. نفس الفكرة اللي قبل شوي قلناها، بس هذا على شكل mixture. ممكن تعطيه lozenges بس هذا قال cough mixture. A child over the age of 1 may be helped by a warm drink of lemon and honey. ليمون وعسل. أوكي. بس نيجي للأدوية. ال OTC medications. أنت عندك قبل كان الأنتيتوسيف أو الcough suppressant بها كودايين، فولكودين and dextromethorphan. Okay, they are used for dry cough. Dry cough على مود يوقف we give antitussives. Although all three may be effective, dextromethorphan and folcodine have a lower risk of constipation and dependence developing. شنو مشكلتنا ويا الكودايين؟ الكودايين بسبب dependence، يعني المريض يدمن عليه، لذلك وقفوه من السوق عليه مدى ينزل بعد. ديكستروميثورفان أكثر شيء ممكن ينوصف، فآمن كلش وما بي يعني هذول هم by the way الكودايين وهاي السوالف وجماعة sedatives كلهم يسوون constipation كلش قوي، يعتمد كل واحد على درجة، يعني كودايين
مو مثلا خلينا نقول كلش مثل المورفين. ف الدextromethorphan أقل شيء لأنه ماكو dependence ولا بأي side effects كلش قوية، أقل شيء يسبب constipation. Both full codeine and codeine can cause drowsiness, whereas dextromethorphan is non-sedating in most people. هو ليش يسبب dependence؟ لأنه يعلي المزاج، يدوخ البيشنت ويعلي المزاج. فشنو ننطي dextromethorphan. cough management الأخ حكينا عن الكودايين. best avoided in patients with impaired respiratory function asthma. اللي عندهم أزمة إذا يأخذون من هذول الجماعة راح يكون أكثر depression للنفس مالتهم، فممكن يسبب لهم مشاكل كلش كبيرة، فنبتعد. فننطي شنو dextromethorphan. الدوز مالته 15 ملغ 4 times per day. diphenhydramine اللي هو الألارمين، هذا ليش هنا المهم it is an histamine antihistamine. الألارمين نعرفه نقدر ننطي 25 ملغ every 4 hours، يعني كلش هواية، بس هي فعلا 25 غرام فعلا تصدر. ف if you give it every 4 hours البيشنت ما راح يكون قاعد منه بعد، يعني نايم 24 ساعة. ف you should be careful. أكو هواي ناس مدمنين ألارمين بالصيدليات، ف you have to ask why دي ياخذ الألارمين للبيشنت، وإذا تشك بشي لا تنطي. الكوف مانجمنت، ومثل ما قلنا الألارمين إذا يعني البيشنت ما يقدر ينام بالليل وعنده كف كذا، الكف اللي قاعدة بالليل ممكن ننطي ألارمين، فهذا راح يساعد. يعني الدراوزينس مال الألارمين والنعاس اللي يسببه ممكن يساعد البيشنت to go to sleep بالليل إذا كان السبب هو dry cough. يعني expectorant and mucolytics. expectorant من اسمه مقشع، يسموه بالصيدليات مقشع. قشع معناها يطرد البلغم مال البيشنت. فإحنا عندنا glycerol glycolate بالصيدليات اسمه جوافنسين. هو ال FDA approved الوحيد كإكسبكتورنت. من 1 to 60-year-old patients نعطي 50 milligrams 4 times a day. من 6 ل 12 نعطي 100 milligrams 4 times a day. الأدلت نعطي 200 milligram 4 times daily. Bromohexine is another mucolytic, همين used for wet coughs. نعطي 1 tablet or 1 tablespoonful 3-4 times a day. Okay. bromohexine طبعا بس للأدلتس رجاءً. إذا patient child دخل أو دخلت الإبن مالتها نعطي الجوافنسين. It is not approved. bromohexine not approved, for adults. So sorry. الجوافنسين is approved for everyone. The bromohexine is only approved for adults. الcough management OTC medication نكمل عليهم همنا. الثايوفيلين عندنا. الثايوفيلين هو فعليا برونكودايليتور. فأنت مشكلة البيشنت عنده كف، ممكن يستخدم الثايوفيلين، ولكن شنو مشكلة الكف؟ ليش البيشنت عنده كف؟ لازم تعرف ليش البيشنت عنده المشكلة هاي وتحلها، مو تغطيها. الثايوفيلين يغطي المشكلة، لذلك it's not very much advised to take thiophyllin، بس هو واحد من الشغلات اللي ممكن تستعمل. أوكي، إذا كان أكو shortness of breath. Sympathomimetic مثل pseudoephedrine وphenylphrine. These are commonly included in cough and cold remedies for the bronchodilator and decongestant actions. فإذا كان أكو احتقان معين ويا الكوف موجود، أو patient كان عنده مشكلة cold أو كان عنده نشلة بسيطة، ممكن تنطي وياه ال options. عدا عن هذا لا. ليش ما نحبذ؟ لأنه they have side effects على patients اللي عندهم cardiovascular problems. يعني إذا كان patient عنده hypertension ممكن يسوي له يزيد المشكلة سوءا أو يخرب ضغطه. إذا كان عنده مشكلة بالكاردياك سيستم مالته، خلينا نقول بالهارت، فممكن يسوي له stimulation أو of the heart يسوي له خفقان. إذا كان عنده مشكلة بالdiabetes فممكن يسوي له يخربط له الdiabetic level مالته، أو يعني blood sugar، فممكن يصير hyperglycemia.
تسبب له هايبرغلايسيميا شوية، لازم يدير بال البيشنت. أوكي، أو أنت تدير بالك من توصفه للبيشنت. الكوف مانجمنت OTC medication أكو عندنا آخر شيء اللي هو sedating antihistamines اللي هو الألارمين واحد منهم، بس أنا ما أعرف ليش صادفوا. المهم OTC medication these agents may be added to antitussives as they are effective especially if the dry cough is disturbing patient sleep. ثم قلنا البيشنت إذا عنده مشكلة بالنوم ممكن نعطيه إياه وهو نايم ويقعد الصبح شوي على الأقل مرتاح بالنوم مالته. Side effects may include sedation and drowsiness, دوخان ودوار, dry mouth, urinary retention, and constipation. Okay, احتباس بالبول, dry mouth, حلق ناشف, drowsiness sedation, دوخان دوران, constipation إمساك. They are not recommended أو خلينا نقول contraindicated or used with caution حسب الحالة مال patient. If for the patient with glaucoma or prostate hypertrophy. هسه glaucoma contraindicated، ولكن prostate hypertrophy حسب المشكلة إذا كانت كلش كبيرة راح يسوي له دوار كلش قوي ويزيد حالته سوء، فلازم يكون contraindicated. بس إذا كان عادي يتحمل ممكن with caution، يعني ما نعطيه جرعة قوية. أكو question هنا لازم لكم تجاوبوا لي بالcomments down بالcomments على الفيديو إنه why is combining these medications with an expectorant is illogical. أوكي، يعني إحنا نعطيه ويا الأنتيتاسيف، ليش ما نعطيه ويا الإكسبكتورنت؟ Answer this question please. واللي يجيب الجواب صح مضبوط 100% زائد نص درجة. آخر شيء patient counseling، خلينا نقول session. من يجي patient عنده سؤال الصيدلية شو نسوي له؟ أول شيء نسأله منو البيشنت، وش قد عمره، إذا كانت امرأة في سن إنجاب نسأل إذا كانت حامل أو مرضع لأنه نخاف side effects. إيش قد صار السعال إيش بيه جاف لو يحتوي بلغم، وإذا كان البلغم نسأله شنو اللون إذا أكو لون. هل تعاني من أمراض أخرى؟ سألنا أكو هواي أمراض ممكن نسوي لنا مشاكل contraindication من الأدوية اللي راح نوصفها. إذا كان أكو أدوية نستخدم لهاي الأمراض، ومن شو وقت صار عنده سكر ضغط كذا whatever. هل استعملت أدوية لعلاج نوبات السعال هذه؟ ما هي، منذ متى بدأت استعمالها، وما هي النتيجة؟ يعني الأدوية شو وقت صار نستخدمها، صار نستخدمها هواية، جابت نتيجة لو لا؟ هل هناك أعراض أخرى مصاحبة للسعال مثل حمى، تعرق ليلي، صعوبة تنفس، ألم في الصدر إلى آخره؟ قلنا ليش differential diagnosis. هل تختلف شدة السعال في الليل عما في النهار خصوصاً الأطفال؟ وهل تزداد شدة السعال عندك أثناء التمدد في الفراش؟ قلنا ليش. كل هاي شغلات differential diagnosis. عرفت شلون؟ يعني إحنا من نسأل نعرف بالضبط المشكلة وين، نحدد نفسنا بالضبط وين المشكلة. من ما نسأل ما نعرف وين المشكلة فضلنا تايهين، ظلنا في حيرة إنه والله هذا شنو عنده. فكل ما نسأل كل ما راح نعرف أكثر. هل تدخن؟ وإذا كنت مدخنا فهل إن طبيعة السعال هذه مغاير للنوبات السابقة. مرات الواحد من يغير الجقاير مالته أو مدخن من يغير الجقاير مالته ممكن يتغير لون السبيوتم، البلغم يتغير لونه، أو ممكن تزيد كميته، أو ممكن يصير أكو قحة أو شيء. فالبيشنت أغلب الأحيان عباله بمشكلة أو عنده فشي صار بفشي، فعليا لا، بس لأنه غير الجقارة مالته صارت عنده مشاكل أو طلعت عنده مشاكل. فأول شيء طبعا ننصح على ما يدخن ونسأله هذا السؤال، وإذا صغير فراح لازم نقول له أنه على ما تتعود على الجقاير فعليا يعني ما عندك شيء له. فهذا هو thank you على أول lecture. معذرة على تأخر الداونلود مالتها، بس عندكم منها الساعة 1 الظهر 11:30 و1:30 الظهر، عندكم ساعتين عم تكتبون الحضور، تكتبون الحضور بالكومنتس، وإذا تأخروا عن الحضور مشكلة. Thank you very much.